نبقى مع القارئ العزيز الحاج إبراهيم الهادي. أهلا وسهلا فيك. السلام عليكم حاج إبراهيم. الله يخليكم، تفضل. شرفتنا برنامج حق التلاوة. شرفك يا رب. الله يسلمك. حاج إبراهيم، بدنا نشوف هيك رحلتك الطويلة مع القرآن الكريم. طبعا بهالعمر المبارك لك صولات وجولات مع القرآن الكريم. الحمد لله. نعم من الله. هلا انا طبعا اول بدايه كنا صغير، طبعا احنا بكين بي علمنا القران، وطبعا من البدايه مولعين بالقران وبالصلاه وبكل شيء، يعني التزام على الفطره ونحن صغار. نعم. ايه ونحن صغار. وطبعا انا كنت بشتغل شوي، بضل على طول معي بالسي دي شريط، يعني كاسيت. نعم. سمع قران على طول، لعب الباسط لعب الباسط وبس يجي على البيت مثلا كم بحط مثلا القران بتسمع، بتابع القران وبشيء. نعم. إيه مرات مثلا بكون اغلاط او كذا، رح تشوف اذا في مغلط او كذا، مرات تكون خلاص. الحمد لله هسه مشي حالنا. في عندنا طبعا هسه عندنا السيد يوسف زلزله بيعلمنا قران كل بعد الصلاه، بعد صلاه المغرب والعشاء بنقعد نحن وياه، بنقعد مجموعه. وهو بيقعد بيقرا اول شيء، بيفتح لنا البدايه وبعدين بيعطيكم احكام تجويد بيعطينا احكام تجويد. اي لا، اول شيء على اساس اول عم بيعلمنا تصحيح القراءه. ايه هلا في ناس بتعرفش بقى عم بيتعلموا مثلا. نعم. اي واحد مثلا بغلط بيصلح له، وعم بيعلمنا كل يوم هيك بعد الصلاه. ما شاء الله. هلا احنا في الاول كنا علمنا طبعا قبل هذا كنا علمنا التجويد، وين الحركات وين الغنه وين كذا. نعم. والادغام والاقلاب وكل هالحركات هيك. حاج ابراهيم، انا بعرفك من بلده جنوبيه مقاومه على حدود فلسطين المحتله. الله يسلمك. طبعا بلده الخيام، من وجه التحيه. بدنا نشوف قعدتك بهالضيعه المباركه اللي هي مطله على فلسطين المحتله طبعا، والى تاريخ طويل بالمقاومه والجهاد. طبعا. بتعطيك اكثر هيك القراءه بتاخذ رونق معين؟ احكينا عن شو بتحكينا عنه؟ اكيد ما انت عم تقرا قران بتحس انه شيء، يعني كانه نار عم تغلي فيك من جوا، من القلب. ايه بالقلب. يعني مثلا مرات تمر على كلمات بالقران بايات بتخليك تبكي. نعم. ايات بتخليك تغص وتبكي اذا كنت لحالك خاصه لوحدك. نعم. طيب حاج ابراهيم، بدنا نسمع منك قراءه بصوتك الحلو. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قيل ادخل الجنة، قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. الله الله الله، ما شاء الله عليك. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. الله الله. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا سلام. يا حسرة على العباد، يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. اللهم صل على محمد وآل محمد. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله حاج ابراهيم. طبعا الشيخ عبد الباسط من القراء المبدعين وصوتهم كثير بيدخل القلب، وايضا الشيخ المنشاوي. انا سمعتك عم تقرا الشيخ المنشاوي مش الشيخ عبد الباسط. شو يلا من الاثنين قريبين لبعضهم. اثنين قريبين لبعض، بس حلو كثير ادائك الحمد لله يعني ما شاء الله. هلا اذا بتقرا اي وحده بس بطريقه الشيخ عبد الباسط سمعنا، يعني اذا حافظ شيء اي هيك كملها لو ايه واحده. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الله شيخ عبد الباسط. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله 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 رائع. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله مبدع. كان الشيخ عبد الباسط او الشيخ المنشاوي. ما شاء الله عليك. قراءة كثير حلوة، عندك طبقة كثير حلوة. الحمد لله. القارئ الحاج ابراهيم الهادي، اهلا وسهلا فيك وشرفتنا برنامج حق التلاوة.